ما هيك؟ عم تطلعي وترقصي على التلفزيونات يا بنت الصرامة. شو بك زلمة؟ في شيء؟ لا ما في شيء، بس احسبوا حسابكم الليلة عازمكم على سهرة ما صارت. الله حيو، الله يخلينا اياك يا معلم. اي والله ضايق خلقنا، اي والله طقت الروح تبعنا. بس ما عرفنا شو المناسبة. بلا مناسبة، معنا ملايين وبدنا نصرفهم على ملذاتنا الشخصية. الله يخلينا اياك يا معلم، روحوا احلى سهرة. تعيش وتصرف يا معلم. احلى زباين واحلى ساكيرة. الله حيو، احلى معلم هاني، احلى معلم، احلى معلم عبدي، احلى معلم لؤي، احلى معلم، واحلى معلم هيثم، واحلى معلم زكوان. شو؟ نسيتي زكوان حول النقطة؟ زكوان شو جابك لهون؟ اهلا، والله جاي اسهر مثلي مثل كل هالخلايق. عيب ولا حرام؟ مصاري فيه والحمد لله، وبطمرك تمر. ميل حالك وتيسر انت واللي معك وبلا مشاكل. لا يا معدل، لا عم تقلع زبون تقيل من عندك من المحل. انا مو زكوان حويس النقطة ولا، انا زكوان معلمك اللي بده يحط صباطه بالعرض بدمك. احلى شباب. بدي احكي لكم حكاية مو كتير طويلة، اسمعوها. هذا انا بالزمانات كنت اشتغل هون بهذا الكباريه، كنت لم نقطة ورا الرقاصات، وهي النمرة واحدة منهم. حبيتها وانعمى على قلبي. ومرة اجى زبون كتير تقيل وصار يرش مصاري كتير. بعد شوي صار يتمادى ويمد ايده عليها، بعدته عنا، قام عصب وصار يعيط علي. اجى هذا الجحش بهدلني وضربني كف قدام كل العالم، كف ما حملني راسي. عملت مشكلة كتير كبيرة، دكوني بالنظارة وقلعوني من المحل. وهي الرقاصة المحترمة قالت بالضبط انها ما بتعرفني، مع انه كنت حاميلها ودافع عنها. بعدها وقعوني تعهد اني ما اقرب لهون، طلعوني. فبصير هيك يا اكابر، هيك الاصول بين الناس. وقتها كنت مو قدران اعمل شيء لاني كنت عايف حالي، بس هلا انا زكوان ابو الملايين ولك، وبرد الكف 10. لا تاخذونا يا جماعة، ها؟ كل يكمل سهرته. تعال هيك، تعال تعال. شباب نفسه فيها ما يحرم حاله. أنا فايت نام. زكوان حرام عليك! ولك زكوان! فكرتك نمت. مو جاي بالي نام. خير زكوان، فيك شي؟ وصلتوها لإلوسخا؟ ايه، راحوا الشباب يودوها. منيح. انت لساتك بتحبها؟ لك أنا ما نسيتها ولا يوم، بس سماهر بلا أصل يا هيثم. ولك اللي عملته معها ما في رجال بالدنيا بيعمله مع مرة. بس من يوم ما عرفتها وحدة مصلحجية وما بتحب غير حالها. ولك كانت تلعب فيني لعب بنت الكلب، يوم تحسسني إنه بتحبني وعشرة لا. ولك مثل صباطي إذا ما حبتني، مثل صرمايتي. بس أنا ما بحب كون مضحكة. زلتني بنت الكلب، زلتني لك هيثم. لا يا معلم، ما عاش اللي بده يزلك. وسماهر طلعت ولا نزلت بالأخير مرة، شو زايد فيها عن غيرها؟ قولتك مثل الخوازيق اللي أكلتها بحياتي. ولك أنا ما طلع لي حظ من حدا، لا من أهلي ولا من الناس ولا من العالم اللي عرفتها، كله خوازيق. روق حبيبنا، هاي عندك نهلة، والله ضفرة براس سماهر. اي بكفي انها بتحبك ومعك على الموت. نهلة؟ لك انا بدي احب نهلة؟ اي وحدة خوت عقلاتها جوزتين بخرج بخض وخض. اي للشغل والكيف بس. ومع هيك انا ما خليت حدا من الشباب يلمسها لسماهر لمس. كتر خيرك. لأنه إذا الشباب ما قربوا في 1000 واحد بيقرب. سماهر قلبها كبير، بيسع كل رجال البلد، واللي بيدفع أكتر ياخد أكبر محل. صباح الخير معلم. وينه هيثم؟ طلع من بكير معلم. ما عم بسألك ايمت طلع، عم بسألك وينه؟ والله ما بنعرف يا معلم، الله وكيلك ما بنعرف. ايه الواحد بيحكي بينضرب بيقول ما بيعرف. يعني انتوا الاثنين ما بتعرفوا وين عم يندفس الحمار؟ ماشي، دبروا عندي.